نايم صباح الضمير العربي، بعرف أزعجناه، أعذرنا بس بكفي نوم تعبنا، بعرف ما في بإيده شي مغلوب على أمره. صحيت يا ضمير العربي وريتك ما صحيت، كلمة حق للأقصى قلت، صرت يا ضمير متهم، صرت مذنب، صرت عدو، ومن أقرب الناس انطعنت، وبرروا حملاتهم بأنك تهورت وبأعلى الصوت هاجموك، وانت لهلأ مش عارف شو أذنبت. يلا مش أول مرة، وكم مرة قلنا تعلم كيف تسكت، ليه غردت؟ ليه صحصحت؟ بتأسف من كل قلبي إني صحيتك يا ضمير، ارجع نام، بخاف إذا قلت صباح الخير قوله ولا أقول لك اصحى وشو ما خسرت خسرت. صباح الخير يا بلادي الأبية، صباح الخير لكل نشمي ونشمية، من أرض الأردن للضفة الغربية بنصبح عليك يا فلسطين، وبنقول عاصمتك للأبد القدس العربية. بلاد العرب يا وجعي، ويا أنات أحزاني، أحبك حب مسكين على أوابه، حزن حكته اليوم أناتي، وفي كفيه أغلال، جراح العمر تسكنه، وظلم الناس يا أهلي وخلاني، دماء العرب تسكبني، دماء طالما عزت فهانت بين إخواني. بلاد العرب يا أوجاع أمتنا، رماد هكذا صرت، ونار بين أضلعنا، ودمع جف من زمن على أعتاب أعيننا، هل اعتادوا مآسيهم وغاب العقل عن معنى أساميهم؟ فلا شام ولا يمن ولا دعوى أمانيهم، بأن الله يدعونا وأن الدين يجمعنا، وأن العرق ذاك العرق كيف بهم؟ فهل ماتت معانيهم؟ بلاد العرب حيينا وحييهم، وحيي كل إحساس على الأوجاع يحييهم. أيا وجعا على الآهات، كم دندن لسان الضاد في التاريخ في الأعراق، كم سادت معانيه. ألا يا سادتي إني على وطني، على الأرض التي تسقى دم الأحباب، يا عرب حدادي لست أنهيه، فلا عام ولا شهر ولا دهر، حدادي أحمر اللون فقد عافته ألواني. بلاد العرب يا سر ضميري ليس يكتمه، ويا سجادتي تهفو تقبل قبلتي عنه أو قبلتي عنه، أنا المحزون والمغبون من أهلي وخلاني، فلا التاريخ ضيعني ولا عن أمتي ضعت، وما ضيعت عنواني. بلاد العرب أوطاني، بلاد العرب أوجاعي،